هاي عمرك شفت دراجة؟ أكثر أنا دراجة ستريت نيكد بحبها بالعالم. قوة، شكل، أداء، فخامة، يعني الدراجة فيها بدون مبالغة كل شيء أنا كشخص بعشق الستريت بشوفها فيه. يعني ما بعرف كيف بدي أبلش الريفيو قد ما أنا متحمس على الدراجة، لكن اللي بعرفه الأكيد إنه الدراجة بدها بنزين، ولازم اوصل على كازية اعبي فيها بنزين. وبما انه حكينا عن بنزين، هاي الدراجة تنكها سعته 16 لتر ونص. كيف حالك؟ في 98 هون؟ في مرحبا اصدقائي ويعطيكم العافية. دراجة MV Agusta بروتالي 800 من الشركة الإيطالية MV Agusta. طبعا الشركة الإيطالية MV Agusta شركة صغيرة بحجمها، مش زي الشركات اليابانية أو شركات إيطالية ثانية دراجاتها معروفة بشكل كبير. لكن الفرق انه عند MV Agusta بتلاقي دراجات بقدرات خيالية، دراجات قوية جدا، اشكال يعني بتحكي هل يوجد اجمل منك. صراحة MV Agusta ابدعت بكثير امور بتخص الدراجات النارية، وعندها مجموعة من الدراجات الرائعة بمعنى كلمة رائعة. وهي من انواع الدراجات اللي ابدا اسعارها مش قليله من المصنع نفسه. يعني بتقدر تفتح على موقع MV Agusta وتشوف الدراجات اللي موجوده عندهم. الدراجات بتبلش ب 12,000 يورو اللي هي البروتالي 800، وبتطلع معاك لاسعار يعني صدقا يعني غاليه. لكن لما تشوف الدراجه اللي بتشوف سعرها زي هيك بتعرف ايش مبدأ اليوروهات الكثيرة اللي موجودة بسعر الدراجة. خلينا نفوت اكثر عن دراجة البروتالي 800. البروتالي بلش بعام 2001، نزل منه جنريشن 1. طبعا بلشت MV Agusta تطور بالبروتالي لعبين ما وصلنا لجنريشن 3 اللي بضم هاي الدراجة المميزة. صراحة البروتالي 800 كانت واحدة من الدراجات اللي أنا أول ما بلشت حبي للدراجات كنت أعشق شكلها. شكل خيالي، ديزاين الأكزوست لحاله بعطي شخصية كاركتر كاملة للدراجة من أول ما تشوف الأكزوست، ما بدون أي تعديل، بدون أي ما تاخد أكزوست وتحط أكزوست ثاني. بتشوف الدراجة هاي بتقول عنها دراجة فايتر F16 نازلة على الشارع بدها تقتل، فقط من شكل الأكزوست عداك عن شكل الهيكل اللي جدا جميل. هلا بنيجي بنحكي تمام، دراجة شكلها جدا حلو، لكن بالتأكيد لازم يكون في وراء هذا الشاصي، وراء هذا الشكل، محرك قوي محفز لكمية الحب اللي أنا عندي اياه للبروتالي 800. أول ما نبلش بنحكي عن موتور 3 سلندر 798 سي سي ان لاين. طبعا هذا الموتور يا اخوان بدون مبالغة يعني بيعمل باور عظيمة.
على الموقع الرئيسي للشركة الدراجة بتعطيك 110 حصان، 110 أحصنة، يعني أكثر من كافيين إنك ما تفكر تغير الدراجة صراحة. رهيبين بالمدينة، معك دراجة ستريت رهيبين بمعنى الكلمة. بعدين بالنسبة لعزم الدوران عندنا 83 نيوتن متر من عزم الدوران. عزم يعني ما بتوقع انا بقدر للحظة حتى افكر قديش العزم رائع يا اخوان. انا اول ما بلشت الفيديو فرجيتكم الدراجة رفعت معي بس انا اجيت ضغطت على البنزين اكثر، رفعت معي وانا حاط تراكشن 8 واي بي اس، يعني الدراجة المفروض تكون مزروعة بالارض، فانا كنت بدي اجيب 4-5 من اولاد الحارة يمسكوا لي الدراجة بدون مبالغة. ما شاء الله قوة جدا رهيبة. وطبعا من المواصفات اللي موجودة بهاي الدراجة عندنا البريكات اللي راح تمسك هاي القوة العظيمة. عندنا ديسكين اماميين، تمام، ديسكين اماميين، كل ديسك عليه مخ بريك بريمبو، بريكات بريمبو 4 بستون، يعني انت قدام عجك الامامي في بريكات 8 بستون، على اليمين 4، على الشمال 4. بالنسبة للبريك الخلفي عندك برضو بريك بريمبو 2 بستون، مما بيساعد بشكل مبسط انه يحكي لك حبوب ما عليك اضغط البريك الخلفي شوي خفف لي على الامامي لانه انا ماسك لك الدراجة. طبعا بريكات بريمبو كلنا بنقدر نحكي انه من افضل البريكات اللي موجودة عالميا. طبعا مجهزة بنظام الاي بي اس اللي بتقدر تشغله وبتقدر تطفيه، وراح افرجيكم كيف ممكن نشغل نظام الاي بي اس ونطفيه ونتحكم بالتراكشن ليفلز اللي موجودة عندنا اللي ببلشوا من 0 وبنتهوا عند 8. بالنسبة واحدة من الشغلات اللي هاي الدراجة العظيمة بتوفر لك اياها انه في 4 مودز اوف درايفنج، 4 انظمة للقيادة وبسموهم مابس، تمام. هلا ايش مبدأ هدول المابس؟ بشكل مبسط الدراجة بتقدر تسوقها على اكثر من مود زي سبورت، النورمال، وريني لما تكون عم بتمطر الدنيا، وفي الكاستوم انت تعمل كاستوم ماب لإلك كيف تتحكم بقوة الدراجة بالبريكات بالامور هاي كلها. فصراحة يعني الدراجة هي معروف انه كلها الكترونيكس، كلها الكترونيات من فوق لتحت. بالنسبة لنظام التعليق الامامي انا مش كثير شاطر بالاسماء الايطالية، لكن مرزوتشي بتمنى انه هيك بنقرأ او مرزوكي. نظام تعليق امامي صراحة مريح، يعني الدراجة بتحسها ماشي جامدة شوي، لكن بتوقع هيك بتحتاج على القوة اللي موجودة فيها بتحتاج شوي انه يكون نظام التعليق فيها شوي ستيف. نظام التعليق الخلفي زاكس رهيب برضو. تمام يا اخوان، طلعنا على شارع رئيسي بنقدر شوي نستغل من القوة الموجودة بالماتور. يا الهي الصوت تبع الماتور يا اخوان. هلا شوفوا الام في اجوستا كثير من الناس بقول لك يا عمي مشكلتها من برا، يعني كثير الاكزوست حلو بس صوتها من برا، يعني لما تكون ما عم بتسوق الدراجه مو عالي مو مسموع، لكن يا الله ما اجمله وانت على الدراجه مو عادي، صوت وحش بمعنى الكلمه وحش. يا باجي كثير ثالث 160 والدراجة لسه ما قالت لي وين رايح. طبعا اصدقائي الدراجة غير انه الاكزوست الثلاثي تبعها جدا جميل، في عندك بتيجي هي سنجل سوينج ارم، يعني العجل الخلفي ممسوك والبريك والجنزير والدنيا كلها هاي من جهة واحدة، فانت مبدئيا الجهة اللي عند الاكزوست فاضية، يعني فاضية تماما، فمما بيزيد من جمالية الدراجة. غير انه حتى النمرة زائد الغمازات الخلفية موجودين على العجل الخلفي من وراء برضو من جهة واحدة مثبت، يعني شكل رياضي بحت ولا شيء. ايطالي مجنون حاب يتفنن بدراجة بكل بساطة. يعني انا مش لازم احكي، انتوا شفتوا الجير، شفتوا السرعة، يعني ما شاء الله. تمام، خلينا نحكي عن شغلة جدا جميلة بالام في اجوستا بروتالي، وهاي الشغلة انا جدا بحبها اللي هي الكويك شيفتر.
شو نظام الكويك شيفتر؟ بدون ما احكي كثير فيه، انت لما بدك تيجي تغير غيار باي دراجة باي سيارة بتحتاج الكلتش، صحيح؟ بهاي الدراجة ما بدك كلتش، عندك نظام الكويك شيفتر، بتحط لي ايدك هون، بدك تطلع خامس تعمل هيك طلعنا خامس، تعمل هيك طلعنا سادس. تمام، بدي انزل غيار، شو بتعمل؟ حاليا لازم تقيم عن البنزين وتنزل غيار، نزلت خامس، تقيم ايدك على البنزين تنزل غيار، هيك رابع. الكويك شيفتر هو نظام انك ما تستخدم الكلتش، تقدر تطلع غيار وتنزل غيار. يعني نوعا ما اجتنا فكرة انه MV Agusta فيها انظمة الكترونية كثير، فالدراجة يعني الكترونيا صراحة ما شاء الله عليها لا يعلى عليها. خلينا نحكي عن السرعة القصوى اللي ممكن توصلها بهاي الدراجة. على الموقع الرئيسي لشركة MV Agusta برضو بيحكوا لك سرعة 237. صدقا انا بتوقع انه ممكن توصل اكثر من هيك، يعني الموتور بعطي ممكن ل 246 250 فيها مجال، لانه في ناس يعني ساقوا هاي الدراجة ودوها على الداينو واعطتهم ارقام اكثر تقريبا ب8 حصان من رقم المصنع، فيعني انا بتوقع في مجال انك تزيد على ارقام المصنع بشوي. هلا انا حاليا مش كثير عم بستخدم الكويك شيفتر لاني كثير متعود على الكلتش لا اراديا، لكن موضوع الكويك شيفتر اذا تعودت عليه انا متاكد بجوز انسى الكلتش، قد ما هو اشي مريح ورائع. خلينا كمان مرة نجرب قوة MV Agusta من جير ثالث. بسم الله. ما شاء الله. اسمعوا في صوت تفقيع، في صوت بم تطلع كل غيار على كل غيار. هذا الصوت لحاله بيحكي لك ما توقف، اطلع. عظيم الدراجة عظيمة، مو مزحة هاي الدراجة ابدا، مش لاي مبتدئ، ما بتنفع انك انت تكون مبتدئ دراجات نارية وتشتري هاي الدراجة. خطيرة صراحة، يعني قوية وممتعة جدا. وبتوقع اذا انت زبطت امورك على الدراجات تمكنت منهم تجيب هاي الدراجة صعب تزهقها، صعب تزهقها من الشكل من القوة من الاداء من كل شيء. صديقي رأفت الفخم اللي وفر لنا فرصة نشوف MV Agusta بروتالي 800. رأفت الشوحة حبيب القلب، شكرا لإلك. وهي رأفت وهي رأفت بالفيديو. جميل عمهلنا. تمام هاي بدها كهرباء رأفت. يسعد قلبك حبيبي يا رأفت. نحكي ايش الاشياء اللي موجودة. مبدئيا الانجن ماب، على كبسة انجن ماب بتغير من نورمال، بضلك كابس عليها، بتغير من نورمال لرين لسبورت لكاستوم، 4 موجودين عليها. تمام، فخلينا حطيناها على نورمال. بنيجي على شغلة ثانية هون على الست. تمام، نكبس على كبسة ست هون، بنضلنا كابسين عليها على الخفيف. سيتنج ABS كويك شيفتر اون، تروح على اوكي. بنطلع هون سيتنج التراكشن كنترول، بنروح تراكشن ليفل 8، بنقدر نروح من 8 7 6 ونطلع فيها للصفر. طبعا انا مستحيل احطها صفر، كانت على 8 ورفعت الدراجة ما شاء الله، فخليها على 8. طبعا تقدر توقت لحالك اللاب على الدراجة الكويك شيفتر، وبتقدر برضو من هون تشغل ABS وتطفي ABS. بتقدر تحط ABS اون او اوف زي ما بدك. طبعا ABS اون، نرجع بنكبس ست وبنخليه شغال. طبعا الدراجة هون بتفرجينا الجير، الRPM، درجة حرارة الدراجة، السرعة، الانجن ماب، والتراكشن كنترول ليفل من 0 ل 8 شو انت حاططها، والABS اذا شغال ولا لا، والوقت. في كم من مشغلة بهاي الدراجة جميلين جدا انهم موجودين فيها. واحدة من هاي الشغلات انه عليها عجال بيريلي روسو. بصراحة هدول العجال يعني معروفين عالميا، وماركة بيريلي معروفة، بعطوك بيرفورمانس جدا عالي.
ثاني شغلة نظام التبريد بهاي الدراجة فريد من نوعه. عندك نظام تبريد مائي زائد نظام تبريد زيت. وشو الفرق اللي بيجي فيهم؟ هلا بالنسبة لنظام التبريد المائي هو نظام تبريد ببرد الدراجة بشكل عام، يعني بيشتغل على تبريد محرك الدراجة زي أي نظام تبريد ثاني حكينا عنه من قبل. أما بالنسبة لنظام تبريد الزيت أصدقائي، هذا النظام موجود مشان يبرد زيت المحرك نفسه، مشان يحافظ على اللزوجة تبعت الزيت وما يصير الزيت مائع. هلا عادة الزيت لما يصير مائع لزوجته بتقل، بتخف الخصائص تبعته اللي بيشتغل فيها بالكفاءة العالية، لذلك دائما بنحاول انه الزيت يتبرد. فبهاي التكنولوجيا صراحة دراجة البروتالي ممتازة جدا، نظام تبريد لزيت المحرك نفسه ونظام تبريد للمحرك. موتور كبير، موتور 800 سي سي، بعطيك قوة ممتازة. بتوقع نعم بيحتاج أنظمة تبريد زي هيك عشان تحافظ على كفاءة عمل الموتور. أما بالنسبة لشاصي الدراجة، شاصي الدراجة جاي قصير نوعا ما، يعني بتطلع على الدراجة بتشوفها شكلها عدائي جدا والشاصي تبعها قصير. هلا هاي الشغلة بتوقع ما راح تكون جدا مناسبة للناس اللي الطوال. إذا أنت كنت طويل أو يعني ضخم، الدراجة راح تبين شوي عليك صغيرة، ممكن هاي الشغلة ما تكون مناسبة لإلك. وبرضه الكرسي ارتفاعه عن الأرض مش قليل، يعني واحدة من الشغلات الرهيبة يا اخوان بهاي الدراجة انه على اي جير انت بتكون بس ادعس تعطيك تورك هيك، يعني ما في اي مجال انه تقطعك عن الباور وعن التورك على اي جير انت كنت عليه. ما في داعي ترجع جير وبعد ما ترجع جير تحاول انك ترجع تدعس، لا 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 لا، باي جير انت كنت في تورك في باور. فهاي الشغلة ممتازة جدا بالبروتالي 800. بالنسبة لسعر الدراجة لما كانت بالوكالة، حاليا مو موجودة بالوكالة، كان سعرها لعام 2018 12,000 دينار. أما بالنسبة لأسعار الصيانة، أسعار الصيانة نوعا ما مرتفعة. غيار الزيت بهاي الدراجة لازم يكون على فترات أقل من أي دراجة ثانية مشان تحافظ على كفاءة الموتور برضو. وبشكل عام الدراجات الإيطالية دائما بيكون أسعار قطع الغيار تبعتها أعلى، مرتفعة أكثر، وحتى سعرها مرتفع أكثر. سعر الدراجة المستعمل منها تقدر تفتح على أوبن سوق، دائما هو المرجع صراحة الأول لما تيجي تحكي عن دراجة مستعملة. بتقدر تشوف إنه الناس عم بيبيعوها بين موديل البروتالي واللي دراجستر اللي بيختلفوا اختلافات بسيطة، بين 7,000 دينار ل يعني خلينا نحكي ل 9,000 ونص. هذا بالنسبة للسعر المستعمل. دراجة جميلة جدا، إلها شخصية مميزة قوية، شكلها بجنن، شكلها عدائي صراحة. بشوفها من أجمل أو أجمل دراجة ستريت بالنسبة لإلي. يعني الثلاثة سلندر، الصوت رهيب جدا. ممكن الناس بحبوا الصوت، أنا لما أكون على دراجة وصوتها حلو ما بيهمني صراحة من برا، لكن ممكن أشخاص معينين يحبوا إنه يكون صوتها أعلى من هيك. صراحة حرام يضيع هذا الأكزوست. إذا قدرت تركب لها أكزوست بيشبه الأكزوست الأصلي تبعها بيطلع جول، لكن غير هيك صراحة شكله خيالي. تمام أصدقائي، بتمنى إنه الريفيو البسيطة عن دراجة الام في اجوستا بروتالي 800 لاقت إعجابكم. إن شاء الله لقدام راح يكون في ريفيوز أكثر عن دراجات مميزة زي هاي الدراجة. الله يحميكم. كان معاكم رعد من صفحة جو موتو فلوج. دمتم بخير.